بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس، الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر.
الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر.
بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر ليه؟ هو الله الحق هو الله، لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس
اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، بعثات بتعرفها خيبر.